مشموش اللي أنقذ زينة، هو رفيقة وصديقة كتير، ويعني معه بلشت الحكاية ومعه عم تخلص الحكاية. جورية القلب والحضن والمنقذ بالأسى اللي كانت عايشته زينة، وبنفس الوقت قلبت عليها آخر شي. مولانا سليم العادل هو حكاية الضيعة، وبتقول شغلة كتير مهمة جورية، بتقول إنه لو إجا سليم العادل الحقيقي كان باع الأرض وترك كل شي. شهلة غنوجة أهلها. شهلة، زينة، لو يمكن لو زينة بتعرف ما كانت فاتت هيك فوتة، لأنه شهلة من الأساس ما شخص موذي. جواد وزينة قصة حزينة. هي مثل ما زينة بتحب مولانا من طرف واحد، جواد حبها من طرف واحد، بس قال لها إنه بيقطعها كرمالها. فجواد هو الصديق الحبيب اللي هي بتتمنى كل عمرها يكون صديق. سلمى الرفيقة، البيت الأسرار يعني.